للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين الله لا اله الا هو الحي القيوم امن الرسول بما انزل اليه من ربه والمؤمنون كلنا امن بالله थोड़े اخرج عبد الله العنك بلعنة الله العنك بلعنة الله العنك بلعنة الله من الشيطان الرجيم اخرج عبد الله اخرج أعوذ بالله السميع العليم निकल निकल जिन्ना पुठे काम करो ना चिल्ले किल्ले क्यों करते हो कब्रिस्तान में